السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اش اخباركم؟ يا ربي تكونوا بخير وهذا الفيديو يلقاكم على خير. مرحبا بكم في عالم كريمة رمزي. توحشتكم بزاف بزاف. قبل ما نبدا الفيديو كنبغي نشكر الناس اللي سولات عليا لاني مريضة ومازال صوتي كيوريكم، ولكن الحمد لله على كل حال حسن من الاول. كيف لاحظوا الكثير من المتتبعين والمتتبعات ان الفيديوهات الاخرى اللي نزلت كانت بدون صوت، لان الصوت ديالي كان مجروح وما كاينش نهائيا وكنت مريضه ومشالي، ولكن الحمد لله انا بديت كنتشافى شويه بشويه. وكنشكركم بزاف بزاف ولله يخطيكم والله يشافيكم ويحفظكم ويشافي كل مريض. الوصفه اللي غادي نشارك معكم اليوم هو واحد الوصفه اللي هي طبيعيه وسهله كيف كتشوفوا مكوناتها قدامكم. وصفه كانوا كيديروها الناس القدام، كيديروها والدينا وجدودنا، وكتعطي واحد المفعول اللي هو رائع وفعال وسريع في معالجه الكحه والبرد. والكحه سواء كانت جافه او مصاحبه مع البلغم، يعني هذه الوصفه رائعه وفعاله وفوائدها كتبان الا داومتوا عليها على الاقل 3 ايام. وكيف كتعرفوا الفوائد ديال البصل كيف كتشوفوا قدامكم، لان الوصفه كتكون من البصله اللي تكون حمراء من الاحسن، لان البصله الحمراء فيها فوائد كثيره. وعندي السكر. وبغيت نقول واحد الملاحظه، هذه الوصفه هذه ما كتصلحش الناس اللي عندهم السكري، الله يشافيهم ويعافيهم، لان فيها السكر. كيف قلت لكم الوصفه كتكون من البصل الاحمر. عندي هنا واحد البصله خديتها قشرتها غسلتها بالماء، وعندي كميه من السكر. البصله هي هذه البصله الحمراء، من الاحسن تكون بحال هكا حمراء، لان هذه راها مضاد حيوي طبيعي. راكم عارفين الفوائد ديال البصله، كتكون على مضاد حيوي قوي، مضاد للالتهاب، مثاليه في علاج الكحه، كطرد البلغم وفوائدها كثيره. المهم كي شفتوا قدامكم كيف قلت لكم انا خديت هذه البصله قشرتها وغسلتها، وغادي ناخذ هنا واحد الطحانه. ناخذوها يدويه ولا كهربائيه، المهم الغرض عندنا اننا نطحنوا هاد البصله حتى تطلق داك السائل ديالها، تولي رقيقه وتطلق داك السائل ديالها داك الماء ديالها. المهم خديت هاد البصله غادي نقطعها بسم الله، وغادي نديرها كيف قلت لكم هنا. وتديروها في الطحانه الكهربائيه ديروها. انا هذه كطحن لي البصله، وغادي نضيف واحد المعلقه ممتلئه ديال السكر، وغادي نطحن شويه بشويه. كاين بعض الناس كيشدوا هذا البصل هذا كيديروه حلقات شرائح، وكيديروا بين كل شريحه وشريحه، يعني بين كل طبقه وطبقه كميه من السكر، وكيتسناو هذاك السكر حتى كيذوب وكيشربوه. انا لا، انا غادي ندير لها هذه الطريقه باش تندمج ديال هذه البصله مع السكر وكتعطي ديك العصاره مره واحده. هذيك الساعه نكمل معاكم. المهم بسم الله غادي نبدا نطحن فيها. حاولوا. المهم غادي نقطع باش ما نصدعكمش. صافي دابا هانتوما شوفوا راها طالقه الماء ديالها، كتطحن كتولي على هذا الشكل رقيقه. غادي نطحن الجزء الباقي ديال البصل مع معلقه اخرى ديال السكر ونتلاقى معكم ان شاء الله. صافي ها هي البصله بعد ما طحنتها كتولي على هذا الشكل هذا. هانتوما كتطلق هذاك الماء ديالها مزيان. غادي نخليها قد ما خليتوها مزيان كتطلق هذاك السوائل ديالها مزيان. انا غادي نخليها غير مده ديال ساعه، ومن بعد غادي نتلاقى معكم ونصفيها ونوريكم الطريقه ديالها كيفاش تشربوها. ها هي الوصفه ديالنا في الشكل النهائي. بعد مرور ساعه خديت هذيك البصله اللي طحنت وصفيتها في واحد الصفايه حتى طلقت هذاك الماء ديالها. كيف قلت لكم خليوها غير ساعه ولا اكثر، قد ما خليتوها كتطلق هذيك الفائده ديالها. بالنسبه للطريقه ديال الاستعمال، تشربوها كجوج معالق كبار ولا 3 في الليل قبل ما تنعسوا، يعني ديريكتومون الفراش، ما تبقاوش دوروا، شربوها ونعسوا وانتم في الفراش باش تسخنوا هكا وتعطيكم واحد الفائده وتحيد لكم هذيك الكحه. حتى الناس اللي عندهم البلغم كطرد لهم البلغم من الصدر ديالهم. وشربوها حتى بالنهار في الصباح، ما عندكم علاش تخافوا منها، لانها وصفه طبيعيه ما فيها حتى شي مضره، والفوائد ديالها فعاله وعن تجربه. والله يشافينا ويشافيكم ويشافي كل مريض. نتمنى خوتي الفيديو ديال اليوم يكون فادكم وعجبكم، والى عجبكم كالعاده ما تبخلوش عليا باللايك والتعليق،
وبالاشتراك في القناه وتفعيل الجرس باش يوصلكم كل جديد. وكنشكركم بزاف وكنبغيكم بزاف، والله يحفظكم ويحفظ لكم الصحه ديالكم، والى فيديو اخر ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.